السلام عليكم الخوت، نهار جديد، vlog جديد. صوروا لكم فيديو من الدار، اللباس الرسمي ديال الحلاقه. دابا راه شي 2 الليل الخوت، نضربوا احسن تحسينه، تحسينه عالميه. اللي متبعيني الناس في يوتيوب راه عارفين بيكي شنو هو كدير الخدمة ديالها، l'esthétique، ومفاهم انا وياها ان شاء الله. مع بالحكم ديالها جات عندي للمغرب في الوقيته ديال كورونا وسدوا عليها تما في confinement. كانوا عاطينا الفيزا تبقى معايا شهر تما في المغرب وسدوا عليها، قولوا شي 13 شهر جلست معايا في المغرب وعجبها المغرب بزاف. وكنفكروا ان شاء الله بالهنايا لقدام، ما الحكم عندها المحل هنايا في تشيلي، l'esthétique و coiffure، داكشي ديال الحلاقة. عندهم هنايا كلشي mix، دراري ودريات في كاع المحلات عندهم. كنفكروا ان شاء الله من هنا لقدام نرجعوا للمغرب ونديروا شي مشروع تما ان شاء الله الا بغى الله. وهادشي اللي كاين الخوت، الله يسر الامور والله يسخر كل واحد. الخوت اللي بغى يدخل عندي اليوتيوب مرحبا به، نوريكم القناة ديالي. كتبوا غير سامي كاز vlog، ها هي راه غطلع لكم هي الاولى، سامي كاز vlog. كاينه سميه وحده في القناة اللي دايرة، اللي كاينه عالميا، هي سامي كاز vlog. حتى شي واحد ما داير هاد السمية هادي، على حسب اللقب ديالي سامي كاز. خوت راه كنلوح فيديوهات، لعيبات، فلوغات، اي حاجة. ها هي خوت تبان لكم، فيديوهات، فلوغات، تصاور البلايص اللي كاينين هنايا. وهادشي اللي كاين الخوت، ومرحبا بكم، وغنخليكم مع تكمله الفيديو ان شاء الله. دابا الخوت غنضربوا احسن تحسينه في العالم، نقص شوية من الفوق. السلام عليكم. Hola Piggy, hola, hola, hola. ¿Qué vas a hacer a mi pelo, Piggy? Te voy a cortar el pelo. Ya van 4 días que no te corto el cabello, te crece mucho, así que vamos a hacer un degradé a esta altura. Ah, Aquí vamos a aplicar uno y aquí al cero. Ok. ¿Y arriba? Arriba solamente las puntas, pero era nada así. Nada, nada. Y acá la barbita. Y la barba la dejamos igual, solamente quitamos el exceso. Y la limpiamos con la navaja. Eso hacemos. Y Mostrar aquí las máquinas. A ver, yo ocupo estas dos. Con esta hago el uno en esta parte. Con esta lo ocupo para desvellar y al cero, porque me gusta más. Cada peluquero tiene sus cosas, entonces. عندنا الماكينات ديال كلشي، ديال الزيرو، ديال Esta es la clásica para كلشي. cortar y esta es la esculpidora. Ah, bacán. Porque para borrar marcas y ese tipo de cosas, mi peineta de corte de hombre y la navaja, que ya le cambié por una navaja nueva, limpia y todo. Así que eso sería, sin contar el talco, el Gracias. cortapelo y estas cositas. شوف الخوت كيفاش غادي تجينا تحسينه في الدار، ضربوا شي تحسينه رائعة. دابا راه 2 الليل الخوت، مع الحكم ديال اللي كيتفرج فيه الفيديوهات راه عارف بيكي شنو هو الخدمة اللي كدير، كدير l'esthétique c'est اسم. Ya, empiezo. الخدمة اللي كدير الخوت راه كدير l'esthétique و كوافوره mix. هنا عندهم في تشيلي كاع نتقادو باش تطلع لنا التحسينه رائعة. Arriba, bonita. L'esthétique الخوت وكوافوره. هنايا عندهم في تشيلي الخوت كلشي mix، دراري ودريات. وجات عندي المغرب ريحت معايا شهر بحال هكاك، عفوا الخوت، ريحت معايا شهر، ولكن جات كورونا الله يسر، اخيب عام داز عند العالم كامل هو العام اللي كان فيه كورونا. كانوا عطاوها الفيزا ديال شهر، ولكن سدوا على ريحت معايا الخوت تما في المغرب 13 شهر، وعجبها المغرب بزاف بزاف. وكنفكروا انا وياها ان شاء الله، ما عندنا المحل هنايا، تنفكروا عاوتاني دير تمايا محل في المغرب ان شاء الله، حيت بالحكم اللاتينيين عزيز عليهم المغاربة بزاف وعزيز عليهم العرب بزاف. قالت لي علاش ما نديروش شي محل تمايا ان شاء الله، الا بغى الله شي يصير الله دير شي محل تمايا في المغرب ديال l'esthétique، ديال الكوافوره mix دراري، وتكون شي حاجة جديدة ان شاء الله تما في المغرب، mix دراري ودريات، صباغات الشعر، كل شي حاجة رائعة، شي حاجة top. Cuando estás en Marruecos, te ama Marruecos? A mí me encantó Marruecos, muy lindo. Cuando yo llegué desde ahí, desde el avión, ya se veía muy bonito. عجبها المغرب بزاف Las بزاف. mezquitas, era muy diferente la visión desde arriba y ahí cuando llegué me encantó. سولها واش بغات ترجع للمغرب. ¿Tú quieres ir otra vez a Marruecos, vivir a Marruecos? Yo sí, me encantaría ir a vivir a Marruecos, es lo bueno, un país muy lindo. Y la gente, la verdad que sí. A mí me preguntan acá en Chile y yo sí, encuentro. عجبها المغرب بزاف بزاف وقالت لك ما كرهاش ترجع وتعيش فيه تمايا، دير مشروع ديالها ان شاء الله، الا بغى الله من هنا لقدام ان شاء الله دير مشروع تما ديالها وتريح تمايا في المغرب ونبقاو ما بين هنايا، ما بين تشيلي وما بين هنايا. الوراق ديال الشيلي الخوت راه كيدخلوا لاوروبا كامله، امريكا، لاي بلاصه في العالم، 172 دوله يمكن لك تدخل ليها، ماشي بحال اوروبا ولا فهمتيني خصك تسنى واحد المده ديال 5 سنين وهادي والوراق والروينه وعندهم الاحكام والوراق صعيبه في اوروبا، راكم عارفين الخوت، ولا امريكا حتى هي الفيزا ديالها صعيبه، اما امريكا اللاتينيه مفتوحه على العالم كامل، فهمتوني الخوت؟ هو هادشي اللي فاش كنفكروا ان شاء الله من هنا لقدام الا بغى الله. وحنا الخوت غنضربوا احسن تحسينه، ال zéro من الجناب، نديكراديو بالواحد، نقص les points فوق واللحية نقص منها خوت شوية دوك الشنيتفات les pointes. وهادشي اللي كاين الخوت، وخليكم معانا، خليكم معانا الخوت كاملين تنوريكم تحسينه كيفاش غادا تطلع في الاخر. خوت اللي عجبو الفيديوهات اللي كندير، like، abonner وال partage، وبقاو معايا، وان شاء الله غادي نوصلوا للمغرب ان شاء الله واحد النهار، وغادي نصوروا ان شاء الله فيديوهات جداد، وغادي نديروا المشروع ديالنا لا بغى الله والمحل ديالنا، وغادي نديروا كل شيء، وغادي نعاود لكم التفاصيل كامله ان شاء الله، باش جيت هنا وباش رجعت للمغرب وباش درت المشروع ديالي انا وبيكي ان شاء الله. Sí, Peggy, ¿quieres tienes una tienda a Marruecos? Me encantaría, no, Marruecos, maravilloso. Y vivir ahí en Marruecos y sí. ملي جينا لهنا وهي قالت لي كتحلم دير شي محل تما ان شاء الله في المغرب الا بغى الله. خوت الا عجبكم الفيديوهات اللي كندير، قناه ديالي ساميكاس فلوغ، خوت like، abonner وال partage، وحتى كاع اللي ما كيحبناش وحتى اللي ما عجبوش الفيديوهات ديالنا ماشي مشكل، راه كيف ما كتلقاو اي كاين الخايب وكاين الزوين في اي بلاصه، كاين اللي باغي لك الخير، كاين اللي ما باغيش لك الخير، هادشي عارفينه، ولكن ماشي مشكل عندنا. المهم الخوت نساليو الحسانه ديالنا ونوريكم كيفاش طلعات في الاخر. احنا كيفاش طلعات خوت الحسانه، داكشي ناضي. هانتوما الخوت داكشي بال finition، داكشي ناضي، اللحية ال zéro، dégradé بالواحد فوق، وهادشي يكون الخوت صحتنا والراحة. غنقدو لكم ان شاء الله الفيديو في هاد الليل وغادي نلوحو في يوتيوب. الا عجبو الخوت كما قلت لكم الفيديوهات اللي كندير، like، abonner، partage، وان شاء الله درنا فيديو هنا حسانه في الدار في تشيلي، وان شاء الله غنعاودو فيديوهات في المغرب ان شاء الله عما قريب الا بغى الله ان شاء الله. خليكم هنا الخوت والله معكم. تشاو تشاو.